شحال الساعة ليندا؟ 12:30، 12 وحاجه. شوفوا متحمروش بزاف الصابلي ديالكم ويجيكم ما شاء الله. شوفوا هاد la valise بزاف ناس هادي. ايه يا خياتي، ناس زمان قالوا اللي نايض في الخير ما يحسد ما يغير، صدقوني بالله. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلاقيكم هذا الفيديو وانتم بصحتكم ومهنيين. صاي خلاص والفتوا كامل المقدمة ديالي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تلاقيكم هذا الفيديو وانتم بصحتكم ومهنيين يا رب العالمين. هذاك هو الصح في الدنيا، الصحة هي كلش يا البنات. هنا بديت لكم الروتين من دارنا، الله الله مع ليندا. mais قبل كل حاجة ما تنساوش المسابقة ديال مبلغ مالي، à chaque fois واش طيح لكم العصام. قلت لكم كي يكون الخير نغرقكم في الخير، واذا كنت قيس قيس راني قيس قيس. المهم ما عليكم غير تشوفوا الفيديو بدون تسريع، sinon ما حاش يخرجكم اليوتيوب في السحب. لازم تشوفوه من الاول للاخير، و j'aime commentaire et bien sûr تكوني دايرة abonnée مدام وحظ سعيد. هنا كيما كنتو تشوفوا ليندا كانت كملت كوزينتها هي الاولى، كي نقول لكم رجعتها تولول، قلت لها هاتي يدك نستعرف بك. parce que الكوزينة غوله، والكوزينه تاعنا راكم تشوفوا بسم الله ما شاء الله، ان شاء الله ربي يرزقكم كامل بكوزينه احلامكم. يعني كبيرة تدي بزاف الوقت. انا كنت حكمت البيوت فحفحتهم لهم الله الله، يعني جبت شوفوا هنايا كنت جبت بال frottoir، ما قدرتش نشد شغل نشد تليفون et tout ندير ring light وكلش impossible déjà. مع بناتي وكل حاجة كانت مستحيل. تصورت لكم غير شوية شوية، كنا فحفحنا الدنيا، الصالون كان يشعل شعيل مع كانوا مرمدوه لها بناتي. كي نقول لكم رجعوه واش نقول لكم في العيد نقيناه لها كامل. وهنا imaginez كانت تقولوا 10:30 هكاك، 11:30، 11:30 هكاك. يا اختي واحد الانسانة خليكم قناتها في التعليق الاول. جاتها الفهامه في الليل، قالت لك هيا نوضي ديري la pâte ديال الصابلي وخليني انا نطيبها. قلت لها يا ودي يا ليندا راح الحال، قالت لك صدقيني غير انا نطيبها، غدوه ان شاء الله جايين ضياف نزيدوها وكلش ومنا. قلت لها يا روحي انا درت لها la pâte يا ناس، ومن بعد ولات تقول لي طيبيها لي، قالت لي قلنا نتعاونوا ما قلتش نديرها وحدي. راحوا لها لقناتها كامل كامل défendiو عليا. يا البنات. وبعد وليت نقولها لا لا ما قلتيش، قالت لي لا لا. المهم انقذوني بناتي. هنا كي راني نصورلكم في المقطع قولوا كانت 12 غير تاع الليل، تخيلوا معايا. ومن بعد بناتي كانوا بداو يعياو وبداو يخرنوا، راكم تعرفوا البكا منا من هي. قلت لها ليندا اختي سمحي لي avec tous mes respects، نحبك نموت عليك بس راني حنحكم بلاصتي. رحت باش نرقد البنات، خليتها كملات وحدها مسكينه، صورت لكم غير شوية مقاطع. وهنا صبحنا الصباح، كنا وجدنا كل حاجة في سنيوات bien sûr. الله الله، كانوا جايين دار عمي ربي يحفظهم. قعدنا واحد القعدة يا البنات، شتو كي يكون عندك بزاف ما تلاقيتيهم شيتو تنحي على خاطرك، malgré كنت رحت لهم انا déjà في العيد. وكانوا عاودوا زادوا جاو هما كيما كنتم تشوفوا هنايا. ال service تاع ماما بزاف شباب. انا ماما هكا كي يكونوا جايين ضياف ولا toujours لازم الصباح تكونوا موجدين كل حاجة، يعني على البكري كل حاجة تكون مواجده، تغطيوها هكا باش ما يدخلهم لا ناموس لا دبان، حاشاكم لا غبرة لا كل حاجة تكونوا مغطيينها. هنا كانت موجده تاني، كانت وجدت تاع واسمو كيسان تاع الماء. شوفوا ال service تاعها شحال شباب تاع الماء، grave عجبني. الماء ديرو في الطاس ماما ما تحطش القرعة bien sûr. والكيسان تاع الكازوز كيما كنتو تشوفوا، التيرموس باش من بعد كي يقربوا يجوا نديروا القهوة ونجيبوا التيرموس من الهي تاني تاع البقرات تاع لاتاي، يعني درنا لاتاي الكازوز واسمو قهوة وحليب قهوة كحلة، العفايس لي لازمين. هنا كان قريب يجوا، كان قريب العصر، بديت نعطر شوية في الحالة، فتحت التواقي ومن بعد بعد ما عطرت عاودت غلقت التواقي parce que فتحت كي كنا نحطو في كل حاجة، ومن بعد عاودت غلقت وشعلت لهم climatiseur باش تبرد لهم الحالة. الله الله parce que كانت vraiment سخانه. هاي لكم كيفاش جات الصابلي تاع ليندا، جاي يذوب بين الشوارب، vraiment جا بزاف بنين. زدنا غطينا، بدينا نحطو les gâteaux هنايا بالعقل، العرايش وش كنا موجدين لهم على كل حال. بدينا نحطوا بالعقل، وهنا كانوا جاو واش نقول لكم واحد القعدة بسم الله ما شاء الله. نحينا على خاطرنا، شوفوا la famille سبحان الله، قد ما زعما تقعدي شحال ما تلاقايش بهم، بصح كي تتلاقاو حاجات تتفكروا زمان، هكا حاجات تحسيهم في قلبك، صلة الرحم، ناس دمك ولحمك. يعني والله كانت قاعدة بزاف حلوة، وكانوا بنات عمي وخد اخرين خاصين، الله غالب، ان شاء الله الخطرة الجاية نتلاقى معاهم ونروح لهم حتى ديورهم. وكان غد من داك départ ديالي باش نرجع لداري، وبقيتهم بسلامه كامل، وان شاء الله نعاودو نتلاقاو في ساعة الخير. تكلت على ربي لداري وليت، وش نقول لكم، كنت عيانه عيانه يا البنات، ما نحكي لكمش مع السخانه. الله الله، واش نقول لكم، كانت اول حاجة درتها في داري هي الفطائر، فطائر المقلاة. لي la recette تاعي هادي ما تلقاوش خير منها vraiment. شوفوا بين مقرمشه وطريه مجموله، بزاف بنينه وسهلة، وما كنتش تلقاو خير منها. شوفوا هنايا كانت vraiment سخونة، كاين حبات حمرتهم شوية زيادة parce que هبلوني بناتي ربي يحفظهم معايا في الكوزينة. هنا راني نوريكم الداخل باللي حشو اقتصادي هكا، اللي ما عندهاش وعندها غير البصل والطوماطيش ولا الفلفل في الفريجيدير، ارواحي حبيبتي ونعطيك recette بزاف سهلة وتنجح معاك 100% ان شاء الله. الحشو بزاف سهل، حكمت هنايا حبه تاع بصل، قطعتها صغيرة vraiment صغيرة، خليتها حتى بدات تتكراميليزا، زدت لها حبه زوج حبات تاع فلفل حلو قطعتهم قطع very صغار كيما راكم تشوفوا، كيف كيف حطيتهم على البصل كي بدا يدخل لهم الطياب، يعني بعد ما بداو هما تاني يدخلهم نص طياب، زدت لهم حبه تاع طوماطيش مرحيه رابيتها انايا، ومن بعد تيك نزيد مغرف صغيرة تاع طماطم مصبره، شوية تاع سكر باش ينحينا هذيك القروصيه تاع الطوماطيش، شوية تاع فلفل كحل، شوية تاع ملح، ربع كاس تاع ماء، وخليهم يتكتكوا هكا على نار قليله، يطيبوا بعقلهم باش يدخلهم طياب وما ينشفوش ليه ليه. وتجيكم واحد التكتوكه ديروا بها كامل الفطائر تاعكم و les sandwichs اللي حبيتوها، تجيكم very شابه هاد الطريقة. je pense بلي هذه هي الطريقة تاع الجزائريات كامل اللي سهلة وكاينه في كل دار. بالنسبة للعجينه، هنا جبت مغرف كبيرة تاع واسمو خميره تاع الخبز، ودرت كاس ماء دافي، مغرف كبيرة تاع السكر، خلطتهم مليح مليح مع زوج مغارف تاع حليب بودره، حليب بودره voilà. اذا ما عندكش حليب بودره تقدري العرض اللي ديري كاس تاع ماء دافي ديري كاس حليب دافي، يعني كاس حليب دافي مغرف كبيرة تاع خميره خبز ومغرف كبيرة تاع سكر، وخلطي، فهمتوني؟ انا درت كاس ماء دافي ومغرف كبيرة تاع خميره خبز، مغرف كبيرة تاع سكر، وزوج مغارف كبار تاع حليب بودره. ومن بعد تيك هنا رايحة خلطتهم، خليتهم 10 دقائق خمروا، حبت لهم الخمور تاعهم، وجبت 4 مغارف كبار تاع زيت، زدت خلطتهم. وهنا الفارينه تبعوا معايا، اول حاجة لازم تكون مغربله باش تجيكم la pâte تاعكم خفيفة. هنا درت زوج كيسان تاع فارينه، خلطت الكاس الاول bien، ومن بعد في الكاس ال deuxième حطيته، وحطيت مغرف معمره تاع ملح، ماشي معمره bombée يعني عادي. ومن بعد هنايا الكاس الثاني راني ندخل فيه كيما راكم تشوفوا بالعقل بالعقل بالعقل، راح نلقى العجينة تتلاصق معايا. ومن بعد راح نزيد 4 كاس تاع فارينه. الفارينه انا ما نحبش نعطيكم بالضبط على خاطر كل عجينه، كل فارينه وكيفاش، كاين فارينه تشرب كاين فارينه ما تشربش، فهمتوا؟ يسمى انت على حسب فارينتك. هنا بعد ما نطمت ليه هذيك العجينة، حكمت مغرف كبيرة تاع زبدة تاع لابيل، دخلتها مليح مليح، راح تعطي طراوه وراح تعطيها هشاشة وتعطي لون شباب، يعني مهمة بزاف هاد النقطة. في الاخير دخلت مليح هذيك الزبدة لداخل، وراني نعجن فيها لمدة دقيقة حتى دقيقة ونص، حتى وين نشوف باللي العجينة تاعي ولات طرية ولات متماسكة. هاي ليكم شحال دات لي فارينه، كلش زوج كيسان وربع، هذا فارينه تاعي انا، يعني انتيا على حساب ديري بالعقل حتى تلحقي القوام اللي راكي تحوسي عليه. حطيت الخميره تاعي واسمها la pâte تاعي تخمر. En même temps كانت la farce تاعي وجدت، جبت لها باطا تاع thon هنايا، thon تاع الطوماطيش، زدتو دخلتو مليح، يعطي بنه بزاف شابه. تحبي ديري thon تاع الزيت ولا تاع طوماطيش، تحبي ديري سكالوب، تحبي ديري شاورما، تحبي ديري viande hachée، الحشو يبقى اختياري، تحبي ما ديري والو تاني la farce تجيكم بزاف بنينه. حطيتها في dans une boîte كيما راكم تشوفوا باش ممكن نكمل بها، قعدت لي نديرها في الفريجيدير مغلوقه. هنا بعد ما خمرت لي مليح هذيك العجينه، يعني كنت درتها على البكري شوية déjà راهي سخانه، هنا جيت نفتحها، ديغازيتها من les gaz هادوك وراح نقطعها قطع. درتها على شكل حربوش باش نقطعها قطع على حساب القطع اللي راني حبتهم. تقدري ديريها دائريه وتغطيها من بعداتيك، تحبي ديريها بالشكل اللي راني درتو هنايا، انت حره. برك هنايا ديري شوية برك تاع فرينه باش تعاونك، لانه العجينة تجي vraiment طرية وتتلاصق شوية، يعني هذه هي السر تاع الطراوه تاعها، parce que لو كان ديروها يابسة ومتماسكه بزاف ما راحش تجيكم مليحة. Voilà، هنا فتحيها مليح حتى le plan de travail تاعك يولي يبان، يعني حتى تولي قريب شفافه. لازم تفتحيها مليح باش طيب لك بالخف وتجيك يعني بنينه. هنا درت la farce تاعي، درت شوية فروماج تاع مثلثات هذاك، وزدت رابيت لها شوية فروماج. راني قلت لكم تقدري ديري لها واش حبيتي، انا هذا واش كان متواجد عندي. راكم تشوفوا التسلل تاع بنتي، داروا فيا حاله ربي يحفظهم. هنا الطاجين تاعي ودرت له شوية تاع زيت وقعدت نمشي فيه، وكان déjà سخون، نمشي فيه هكا بال pinceau، يعني باش كي نبدا نحط السوفلي ديالي ولا الفطائر المقلات تاوعي يعطي لهم هاد الزيت، يعطيهم هذيك التحميره الشابة ويعطيهم تقرميشه الشابه، يعني يعطيهم لون الشباب وكل حاجة. حطيت هنايا الاولى كما راكم تشوفوا، كنت غلقتها عشوائي بيدي، mais la deuxième كنت درتها بالجراره، يعني الجراره هذيك تاع القريب وشيتو، درت بها الشكل، يعني نتيا كيما حبيتي. والله يبارك la pâte tellement ناجحة و tellement شابه. دوك تشوفوا كيفاش بدات تنبل، يعني نعطيكم غير الحاجة الشابه، سيوها وادعوا لي بالخير، ادعوا لي غير ربي يشافيني هذا ما كان ويحفظ لي بنياتي وعائلتي. كيما كنت تشوفوا انا والله غير les recettes دائما نقول يا ربي صدقه جارية عليا، واحد كيما يحبها لي يحب الخاوتو، ولا غير نمد لكم كامل les recettes الناجحين، دعوه خير برك، ولا غير تستاهلوا كل خير، كون ماشي غير des recettes، كل حاجة تستاهلوها خير، parce que الصح تستاهلوا كل خير. ربي يحفظكم على دعمكم، ان شاء الله ربي يوفقكم. صحاب البكالوريا كاين بزاف اللي ما خدموش في الفلسفة وداخل ان شاء الله يا ربي راهي في الصوابه عند ربي سبحانه. كاين بزاف مواد ما تقنطوش، والله ما عرفتوا الزهر كيفاش. هنا كنت درت تاع بيبياتي، كنت بديت نقلي لهم بالوحدة، نطيب لهم بالوحدة، حتى هما ندير لهم الصغيورين باش نشجعهم ياكلوا هاد العفايس malgré ما يحبوهمش. وراح نقسم معاكم هنا حبيبه الله الله تشوفوها، وكيما شفتوا حمرتهم مليح، هاي ليكم جات مفرمجه بنينه، طاروا من المقلاة طاروا. المهم قلت لكم صحاب بكالوريا خلاص راهو خلاص الباك، ان شاء الله يا ربي النتائج تكون مفرحة، ربي يفرحكم ما تقنطوش. دوكا خلاص نساو ال bac ça y est خلاص، دوكا سناو نتائج ان شاء الله نتائج الخير، ونزغرت لكم مني ليكم تزغروت الله الله في القناة parce que تستاهلوا، وان شاء الله كاع نفرحوا بكم. Sinon voilà كانت هديه la vidéo تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله الفيديو جاية من داري قباله حتكون روتين بزاف شباب، معليكم غير بتشجيعي، بارطاجيو la recette مع صحاباتكم حباباتكم جيرانكم. المهم اذا عجبتكم ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، سلام.